بسم الله، حنا نطحنوا هاد البركه. هاد القشور ها هما، نتوما شفتوا، هادو كيكونوا شوية فيهم ديك المروره، هادو نحيدوهم. هادو تا هما راه كنستعملوهم شي حوايج. ما علينا، حنا الشغل ديالنا هو هذا اللي غنديرو ان شاء الله. كنديروا هاد الليمون العجيب بالقرفه، يا سلام. حكايتنا اليوم على هاد القشيرات. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، بلا ما نبقاو نحكو، نبقاو مرة نضربو يدينا بالحكاكه، مرة هذا، وشي مرة ما كيوجدش. ها هو تبارك الله غزال، كنجمعوه في داك السلوفان وتيبقى غزال. ها هانتوما البنيات يا المشاهدين العزاز، هانتوما الحيات.